الطبقه الاولى عندي لفه جلاش وسمنه بس. هي لفه جلاش وسمنه بس يا رغد، لفه جلاش وسمنه بس، دي طبقه. طيب بيطلع معانا بعد ما بنعمله بالشكل الحلو ده، شايفين الشكل عامل ازاي؟ بطريقه بسيطه جدا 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 هوريها لكم دلوقتي. عملناه بالشكل ده وسويناه، نيجي بقى لطبقه ايه؟ للطبقه اللي هي بتاعه الكريمه، اللي هي القشطه الكدابه، عملناها مليون مره قبل كده. يا دوب عباره عن نشا وحليب، نشا وحليب بنعملهم مع بعض، وبنبدا ان احنا نحطهم على النار. وبص معايا كده يا جيمي، شايف ده اختراع احنا اللي عاملينها، يعني هم عملوا المكسوفه وعملوا المسخسخه وعملوا المدلعه، احنا هنعمل المتكسره. واحنا ده هي دي احلى لوان واحلى فوقان. بص يا جيمي، شايفين القشطه عامله ازاي؟ دي كانت عباره عن ايه؟ عباره عن حليب وعباره عن نشا وسكر حسب الرغبه بتاعتك. بنبدا ان احنا نعملهم على النار يتقلوا، ونفردهم في صاج او في طبق عشان يبردوا يبقوا بالشكل ده كده. اروح بعد ما يبردوا بالشكل ده كده، اروح واخداهم عاملاهم ايه؟ حطاهم في الخلاط الحلو بتاعنا ده. حطيت القشطه بتاعتنا التقيله، زودتها شويه ميه لان انا عايزاها اخف شويه، مش عشان ان هي مش هتتضرب، لا انا عايزاها اخف شويه. ده بنمسك ورقتين جلاش، ببدا ان انا اعملهم زي المروحه، بصوا من غير دهان ومن غير اي حاجه خالص، ما بدهنش وانا شغاله كده اهو، شايفين؟ بصوا المنظر. وببدا ان انا ارص جنب بعضه كده، لا ثانيه واحده، بصوا ببدا ان انا اخلص الكميه بتاعت الجلاش كلها كده جنب بعض جنب بعض بالمنظر ده كده، من غير تعب ومن غير اي مجهود، ولا تحطي رقات ولا تعملي ولا تسوي ولا تجهدي نفسك خالص. انا متاكده ان الوصفه دي اي بنوته بتتفرج عليها دلوقتي عندها 10 او 12 سنه ممكن ان هي تقوم تعملها بكل سهوله. شفتوا المنظر عامل ازاي؟ برجع بعد كده اكون مسيحه سمنه، وابدا ان انا يا دوب بس ارشرش سمنه من على الوش، ما بدهنش طبقات وما بعملش حاجات كتير، ما بياخدش كمان سمنه كتير بالشكل ده كده. بصوا المنظر بالشكل ده، تمام. اروح جايبه السمنه دي كده واروح من فوق الوش كده، شايف يا جيمي؟ يبقى احنا كده وفرنا سمنه للطبقات اللي احنا بنعملها بالشكل ده. اعمل فيها ايه؟ برجع احطها في الفرن وتطلع لي بالشكل ده، بحطها في الفرن تطلع بالشكل ده. بعد ما تطلع بالشكل ده اعمل ايه؟ بص بقى يا جيمي، احنا قلنا الصنف بتاعنا اسمه ايه؟ المتكسره. فاحنا هنعمل كده، بنبدا ان احنا نكسرها كده، شايفين؟ مش محتاجه اي مجهود ولا اي شغل خالص اهو. شايفين؟ نكسرها بالشكل ده كده، وبقسمها على اتنين. يعني ايه بقسمها على اتنين؟ باخد جزء كده هنا بالشكل ده، وببدا ان انا احطه في الارضيه كده، تمام. يبقى احنا كده خدنا نص الكميه. نص الباقي دوت المكسر دوت هعمل فيه ايه؟ هقول لكم حالا دلوقتي بعد ما اضرب القشطه. بس النص اللي انا حطيته في الارضيه ده هسيبه لوحده كده؟ لا مش هسيبه لوحده. بصوا بقى، جوز هند هنا وهنا، زبيب هنا وهنا، سوداني هنا وهنا، زر ورد هنا وهنا، وابدا اقلب ده كله كده مع بعضه مع كل الحاجات الحلوه بتاعتنا دي، شايفين؟ وهنا نفس النظام. وارجع بعد كده اروح ماسكه الخلاط بتاعنا ضربه القشطه اللي فيه، وهوريكم دلوقتي هعمل فيها ايه. بسم الله، يلا بينا. We'll be right back.
ارفع كده واجي بالقشطه بتاعتنا دي واروح عامله كده هنا. عايزه اقول لكم ان هي لما بتقعد شويه بتبدا ان هي تتقل تاني وتطلع القطعه بقطعتها، شايفين؟ بالشكل ده. ارجع اخد بعد كده ايه؟ اخد اللي احنا عملناه ده كده وابدا اعمل كده. شايفين؟ واسيبها شويه تجمد معانا. بالشكل ده. يلا بينا. انا عايزه اقول لك ريحتها تجنن، بالسوداني اللي محطوط مع الزبيب وجوز الهند ريحتها تجنن. يبقى احنا كده عملنا المتكسره زي ما انتم شايفين كده، بنسيبها تهدى شويه او ان هي تتحط في التلاجه شويه وترجعي بعد كده تطلعي القطعه بقطعتها. هحطها في التلاجه ولما نرجع من الفاصل قبل ما نبدا في اي حاجه اطلع لكم قطعه عشان تشوفوها. ومحتاجه يا رغده ازود زر. يلا بينا. دي كانت حلقتنا النهارده، ما شاء الله اللهم بارك.